سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. ومعكم كيف العاده اختكم وحبيبتكم ربيعه الحسناويه في فيديو جديد. وكما تعودتوا معايا البنات دائما تنجيب لكم الجديد والمجربات ديال الوصفات. سمحوا لي البنات بعدا غبرت عليكم شويه. راكم عارفين هاد المنزله ديال البرد، كنت شويه عيانه، ضربني البرد وتجرح لي الصوت. ايوا واليوم شويه الحمد لله. قررت اليوم ننزل لكم هذا الفيديو هذا. سمحوا لي حيت غبرت عليكم والله يشافي اي واحد مريض. المهم البنات اليوم جبت لكم احسن احكام واحسن محبه يمكن لكم ديروها بالصوره ديال الزوج ولا ديال الحبيب ديالك ولا الخطيب ولا الطليق، اي شخص بغيتي تخدمي ليه. هاد الصورة هادي تديريها باش يبقى تحت السيطرة ديالك، باش تحكمي كيف ما بغيتي، خصوصا الراجل المفرعن والعنيد واللي تيقول من راسي ما يتقطع، واللي ما تسمعش ليك وما تيديرش بشوارك واللي عاطي ودنو لغيرو. وصفة فنة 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 وخطيرة، والله تيولي يدير بحسابك ويخاف منك وتسيطر عليه كيف ما بغيتي. تتحتاج فقط للصورة البنات، ما فيها حتى شي حاجة، سهلة سهلة وبسيطة والله العظيم، والنتيجة صادمة. النتيجة ديالها البنات اللي ما عندهمش الصورة البنات، الصورة ولات موجودة في التليفونات. يعني ماشي ضروري تكون صورة مصورها هو وعاطيها لك، ولا بالنسبة للبنات اللي عندهم الحبيب ديالهم، ما خلاص اللي عندها الزوج ديالها راه عندها الصورة. تندوي على البنات اللي عندها الحبيب ديالها، راه التليفون سهل المأمورية. خرجي الصورة من التليفون وخدمي بها اللي بغيتي. المهم البنات ما نطولش عليكم. شنو كديروا في هاد الخدمه هادي؟ قبل ما نبدا الوصفه البنات اللي بغاو الرقم ديالي ديال الواتساب غيطلع قدامكم في الفيديو البنات. وبلا ما نطول عليكم تجيبوا الصوره، هي اهم حاجه في هاد الوصفه، هي اللي غنعتمدوا عليها في هاد الوصفه. ضروري من الصوره صوره صغيره ديال النص. كتاخدوا الصوره، واخا تكون الصوره كبيره خرجوها في التليفون، خرجوها شويه الحجم ديالها صغير. انا غنقول لكم شنو غادي نديروا بها. تاني حاجه كتجيبوها البنات هي البانطوفه ولا الشبشب بالنسبه للبنات اللي في الدول العربيه، ولا الصنداله ديالكم. المهم اي حذاء اي حاجه كتلبسوها في الدار، ماشي على برا البنات. الحاجه اللي كتلبس في الدار هي اللي غنحتاجوها لهاد الوصفه. شنو تديروا البنات؟ تتاخدوا الصوره وتتقراو عليها هاد القرايه هادي، تتلفوها بهاد الطريقه وتتقراو عليها هاد القرايه اللي غنقول لكم دابا. وخلاص غنخليها لكم في صندوق الوصف باش تاخدوها وتقراوها بالطريقه الصحيحه ديالها. اول حاجه كديروها كتاخدوا الصوره وكتلفوها بهاد الطريقه هادي، كتلفوها البنات بهاد الطريقه. وانتوما تتقراو، نتوما كتلفوا نتوما تتقراو بهاد الطريقه هادي. تتقولوا لويت عقلك ما لويت صورتك، انا فلانه بنت فلانه نكون ياقوته بين عينيك وجوهره بين سنيك، ونحكم عليك كيف ما حكموا حواجبك على عينيك وحكموا سنانك على لسانك، بحق لاله تاجه بنت تاجه اللي منوضه في السما العجاجه واللي في الارض، وفي الارض قاضيه 100 حاجه وحاجه، خطفي ليا عقل فلان ولد فلانه وجيبيه ليا وقت الحاجه. نتوما كتلفوا ونتوما تتقراو، نتوما كتلفوا ونتوما تتقراو، ومنين تتكملوا القرايه وكتلفوا تتعاودوا تقراو عليها وهي ملفوفه بحال هكا. نتوما كتقراو 7 ديال المرات البنات، يعني كتقراو مره ونتوما كتلفوا وكتاخدوها وتزيدوا 6 ديال المرات، هي الكماله ديال السبعه القرايات. مفهوم عليا؟ يعني 7 القرايات فيهم باللفان والكماله، واخا تكونوا ساليتو اللفان تزيدوا الكماله. يعني مهم ان القرايه تكون 7 ديال المرات. بهذه الطريقه البنات اللي درت قدامكم، لويت وانا تنقرا مره واحده،
ونزيد نكمل 6 ديال القرايات مرة أخرى، والقراية اللي غتقراو راها كاينة في صندوق الوصف. المهم منين تنكملوا القرايه شنو تنديروا؟ تناخذوا الشيبشيب ولا البانطوفه ولا يعني داكشي اللي كنلبسوا في الدار. دابا البرد راكم عارفين يعني الواحد كيلبس البانطوفات بزاف. كتاخذوا البانطوفه تكون جديده البنات، يعني الحاجه اللي غتلبسوا في الدار شنو ما كان الحذاء اللي غتلبسوا في الدار يكون جديد، يكون جديد ضروري. كتزولوا الفراش، كتزولوا ليه الفراش وتديروا فيه هاد الصورة هادي. المهم في البانطوفة اليمنية الرجل اليمنى ماشي اليسرى، وتتحطوا هاد الصورة في الجهة ديال القدم ديالكم، يعني جهة القدم هي الجهة اللورانية ديال رجلكم هكا. كتعفطوا على الصورة، كتعفطوا عليها. وجناب البنات كتلصقوهم بالكولا، كتعاودوا ترجعوهم كيف ما كانوا باش ما يتحلش ليكم الشغل وتخرج الصورة. فهمتوا البنات؟ غتكونوا حريصين ديروا تصويره وعاودوا لصقوا الصباط بحال ولا البانطوفه ولا الصنداله ولا اللي كان، رجعوا لصقوه بالكولا وخليو هاد الصوره تحت القدم ديالكم، تبقاو تعافطوا عليها، تبقاو تعافطوا عليها دائما. من حدكم كتعافطوا عليها البنات وانتم كتسيطروا عليه، كتسيطروا على قلبه، كتسيطروا على عقله، كتحكموا فيه، كيولي خاضع، كيولي خاف، كيولي شاورك. يعني فيها تطويع خطير، تطويع من داك الشي رفيع، تطويع من داك الشي رفيع البنات. ديروا القرايه من قلبكم ملي تكونوا كتطبقوا هاد الوصفه، ديروا القرايه من قلبكم. بالنسبه للبنات اللي عندهم جوج ديال الاسماء كيف تنقول لكم دائما، الاسم ديال اللي تعيطوا به الناس هو اللي تخدموا به، يعني ماشي الاسم اللي في الوراق. هذه حتى هي راها مشكله دائما كيلقاوها البنات، وحتى الشخص اللي تخدموا ليه حتى هو السميه اللي تناديو ليه بها الناس هي اللي تخدموا ليه بها، ماشي اللي عنده في الوراق. هذه بالنسبه اللي عنده جوج ديال السميات. المهم قلت لكم البنات من حدكم كتعفطوا وانتم كتسيطروا، من حدكم كتعفطوا وانتم كتسيطروا. سهله هذه، ما فيها لا عشوب لا مكونات. البنات اللي في الخارج، البنات اللي في الدول العربيه، البنات اللي ما عندهمش كيفاش يشريو المكونات هذه خطيره، بلا عشوب بلا حتى شي حاجه، فقط الصوره، فقط داكشي اللي غتلبسو في الدار ويكون جديد. شرط البنات يكون جديد، هذا شرط ضروري وما فيهش النقاش. المهم كديروا البنات هاد الوصفه وكتبقاو فين ما تدخلوا في الدار وتكونوا في الدار تلبسوا هذيك هذا وتحركوا بها. كل ما لبستوها يعني خليوها هي الوحيده اللي تلبسوا في الدار، كل ما لبستوها اكثر كل ما تيكون تطويع اكثر. وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو البنات. نتمنى الوصفه تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تبخلوش عليا باللايكات، ما تبخلوش عليا بالدعوات. وشكرا لكم كاملين وتنحمق عليكم كاملين الغزالات، وبسلامه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.